السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعنا وياكم بفيديو جديد. اليوم الحجية مسويت لنا كبسة دجاج، الله يحفظها. قلت لها خليني اشوف المتابعين مالتك الكبسة مالتك، وهذا الدجاج، وهذا الدجاج بالتمن، بالرز، مثل ما تسمونه انتم. كبسة ما شاء الله، صلى على محمد وآل محمد، تخبل. وهذا الدجاج هي بسيطة، تجيبون الدجاج، تسلقونه، تسوونها مرقة، تكمل المرقة تجيبون التمن تذبونه عليها، فهي اوتوماتيكيا تكمل. شوف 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 حبايب قلبي، شوف شوف الحجية، عاشت ايدك والله. وترى انا بس اقلب، هي الطبخ عليها، انا بس مجرد ما اعرض لكم اياه. الله يحفظ لنا الحجية، سوت لنا الكبسة اليوم. وحبايبي من نصب ان شاء الله راح نراويكم. تحياتي لكم. الكبسة وصبينا، وسهمكم العافية. هذا اللحم فوقها. وهسه حبايب قلبي وصلنا نهاية الفيديو، واللي نرجو منكم تخلونا لايك واشتراك وتعليق حلو. شكرا لكم.